السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا في الفيديو ده هنعمل حاجة مختلفة، كل حاجة انا ما جربتهاش قبل كده بس اتطلبت مني وكذا حد طلبها. طب الحاجة دي قبل ما نتكلم فيها هي هتفيدني في ايه؟ هتفيدك انك تقدر تكون تستخدم الاي اي حتى لو انت بتعرفش تعمل الشغل المطلوب منك، وتعمل عملية ريسيرش قوية. انا محتاج في الاول بس اخش على جيميناي اسأله على موضوع الفيديو بتاعي. هقول له ايه؟ هقول له انا دلوقتي لو عاوز اعمل اوتوميشن ب N8N واربطه بداش بورد مع نيكست وسوبر بيز. بس ده كان مطلوب مني مطلوب حد طلبه، وحسيت موضوع حلقة ممكن يكون مميز، فتعال نشوف ازاي ممكن نعمل الكلام ده وازاي ممكن نعمل الوضع ده. انا والله حرفيا ما جربتش الموضوع ده قبل كده، بس فزي ما قلت لك انا بقت دي طريقه تفكيري، ان انا هخش اسال الاي اي ازاي الحاجه دي بتتعمل، لان انا ما عنديش خلفيه عليها، وحتى لو دخلت شفت الدوكيومنتيشن انا مش هبقى فاهم. قالك الدمج بين N8N ونيكست سوبر بيز هو واحد من اقوى الاستاكس لانظمه بناء مرنه قابله للتوسع سكيل مكوك برمجي لو كود في الباك اند، لان نيكست جي اس فول ستاك فريم ورك هيكله السيناريو نيكست جي اس N8N. هذا السيناريو يحدث عندما يكون اعداد NN. استخدم ويب هوك نود كبداية للورك فلو. استخدم ميثود بوست لتكوين البوست بتاعك. انسخ البرودكشن URL. تمام كده. وقال لك اعدادات نيكست جي اس من افضل استخدام السيرفر لاخفاء رابط الويب هوك الخاص بك. تمام كده، جميل. قم بعمل فيتش للرابط وارسال البيانات. فهو قال لك هنا هتعمل فيتش وتجيب البيانات المطلوبة من البودي سيرفر اكشن EMV سيكريت والN8N. السيناريو الثالث سوبر بيز. هذا السيناريو يحدث عندما تغير قاعدة بيانات مثل تسجيل مستخدم، إضافة طلب جديد، وتريد N8N يتصرف تلقائيا. السيناريو الثالث جميل جدا جدا. اديني الخطوات اللي هشتغل عليها، لاني ولا مرة جربت N8N. وانا طبعا انا هنا مش هكتب اي كود نيكست، انا هفايب كود كل حاجة، وهنشوف الدنيا دي ممكن توصل معانا لايه بشكل سلس وبشكل بسيط كده. طبعا هنستخدم انتي جرافيتي كود. هنستخدم الانتي جرافيتي. اهلا بيك في عالم اللو كود اوتوميشن. بما انك سينيور ديفلوبر هتلاقي ال N8N ممتع جدا، لانه بيوفر عليك كتابة بلو بيرد كود كتير، وفي نفس الوقت وبيديك حرية تكتب جافا سكريبت لو احتجت. الهدف زرار الداشبورد عندك يبعت تاسك ل N8N يعالجها ويرجع حالتها في سوبر بيز انها دان. تمام. تجهيز قاعدة البيانات. قبل ما تلمس N8N محتاجين نستقبل قبل النتيجة. تمام كده. اعمل مشروع سوبر بيز بتاعك. ماشي، فانا دلوقتي عايز اعمل مشروع سوبر بيز. هخش على سايت سوبر بيز. هخش هنا كده، هيقول لي اعمل جدول جديد اسمه تاسك. هستارت نيو بروجكت. طبعا انت عندك الاكونت اللي تقدر تعمل عليه بروجكتات براحتك، فانا هكريت نيو بروجكت. قال لك ابجريد تو برو. احنا ممكن نشيل ده ديليت بروجكت لان انا مش محتاجه، خلاص البروجكت ده كان لسبب تعليمي. هيديليت البروجكت. هقول له نيو بروجكت. هقول له اسم البروجكت N8N. داتابيس تايب باسورد. خلينا نستخدم باسورد كده لطيف. enable data API create a new project. تمام كده. هيقول لك سيب. مش محتاجين نسيب اي حاجة. هروح على التيبل اديتور بتاعك. هكريت a new table. نيم بتاع التيبل تاسكس او اسم التيبل تاسكس. في اي دي. الاي دي مثلا هو قال لك يفضل تستخدمه UUID. تمام. وكرييتد اد. خلينا بس نضيف 2 كولوم كده ونسحبهم. طبعا انت لو بتكتب سيكوال لايت هتكتبه، بس انا لا، احنا هنا بنكتب كده كود للناس اللي مش هتكون فاهمه الكلام ده بيحصل ايه، فبنستخدم الحاجات البسيطه. اقول له تكست. تمام كده. والستيتس تكست برضو، ده اللي هو قاله. والديفولت بتاعها ايه بقى؟
بندنج او معلقه. تمام جميل جدا. والاي اي ريزون ده تكست برضو، قال لك ده اللي ال N8N هيعمل له ابديت وده اختياري. تمام كده. فانا مش هضيفها لان خلينا بس، لان هو يشتغل على هذا الاساس. حتى لو قال لك اختياري فهو هيشتغل على العواميد الاختياريه او البيست براكتس بتاعه. تمام كده. وهقول له زرار السيف اللي تحت الجميل ده كده، هيبدا يكريت معاك التيم. مهم جدا البروجكت يو ار ال والانون كي والسيرفيس رول كي. لو العمليه حساسه هتحتاج N8N. احتاج ال N8N بما انك لسه بتجرب. ممكن تسجل في N8 كلاود بيديك فتره تشغيليه، او تشغله عندك لوكال بالدوكر. والام بي اكس هو الاسهل حاليا الكلاود عشان الويب هوك تشتغل على طول. الخطوات: هتخش على ال N8N في الكلاود بتاعها. جميل جدا اهو N8N.io. خلينا نجيبها هنا. هقول له get start. هيقول لك ادخلك على الاب ريجستر. الكومباني نيم هقول له submit. هيقول لي انا بعت لك ايميل. خش على الايميل. المفروض ان هو يكون بعت لي الايميل على الداتا بتاعتي. ممكن الاقيه فين؟ ممكن مثلا الاقيه في السبام. لا خلاص هو بعت في الانبوكس عادي جدا. هخش على N8N. الكود 293817. اقول له submit. الفول نيم بتاعي زياد. الباسورد ده زياد كده. keep your imperative root. start free trial 14 يوم. تمام كده. طبعا انت ممكن تعمل حاجه تانية لو جيت كده، لان انا كنت شايفها هوستنجر N8N. تمام. سيلف هوستد N8N ده انت ممكن بقى بدل ما تستخدم الكلاود والكلام ده كله تعمل لها سيلف هوستد على VPS. اختار بقى اي حاجه من هنا. هنختار اي حاجه من هنا. دي ال N8N KVM1 و KVM2 هكذا. الحاجات الجميله دي تقدر انت تستخدمها وتختار منها، لكن احنا هنستخدم بس كلاود لاسباب تعليميه. هرجع انا بقى هنا. هيقول لك ستارت اوتوميشن بعد ما تعمل عمليه التثبيت بتاعتك. قال لك الورك فلو. الخطوات الجايه دوس على اديت فيرست ستيب. هنا create work flow create in person. او ممكن نخش هنا. هو قال لك ممكن بقى ايه، اقول له هنا اشرح لي الخطوة دي تفصيليا من لوحة تحكم N8N بشكل مباشر. برضه عشان افهمها اكتر نشيل بس الاد برو. انا حرفيا والله يا جدعان اول مرة اشتغل معاه او اعمل اي حاجة في N8N، فالفيديو ممكن يطول مننا لان انا بديك فعلا تجربة حقيقية. عملنا السوبر بيز، لسه ما عملناش كريت لمشروع النكست. يلا بينا. احنا فاتحين الاديتور الخاص ب N8N. دلوقتي الشاشة سوداء قدامك عبارة عن جريد. يبقى احنا فعلا كنا محتاجين نروح للبروجكت الجميل اللي هو عملناه ورك فلو. كرييت الورك فلو. تمام كده، او كرييت بروجكت. تمام. وده الكانفاس بتاعك اللي بنرسم فيه الورك فلو. في اضافة النود في بداية الخط في نص الشاشة بالظبط هتلاقي زرار كبير عليه علامة البلس مكتوب عليه ادت فيرست ستيب. دوس عليه هيفتح لك قائمة بحث. اكتب في البحث ويب هوك. يبقى انا هاجي هنا ادت فيرست ستيب الويب هوك. ويب هوك. تمام جميل جدا. هيظهر لك ايقونه عليها علامه فيشه كهرباء او رعد اسمها ويب هوك. اختارها. اعداد الويب هوك مجرد ما تختارها هيفتح لك نافذه بلن غالبا على اليمين او في النص مش مهم، لان هي دي اللي اتفتحت معايا اهو دلوقتي.
فيها تفاصيل اعدادات، ركز في البارامترز دي مهمه جدا. الاوثنتيكيشن هتلاقيها اول خيار غالبا، تاكد انها مظبوطه على نون عشان مش عايزين نعقد الدنيا في الهيدرز. تمام. فين الاوثنتيكيشن نون. تمام. ال HTTP ميثود هتلاقيها مظبوطه افتراضيا على جيت، غيرها وخليها بوست. جميل. ليه؟ لانك هتبعت سند داتا جيسون بادي من نيكست جي اس لل N8N، مش مجرد هنفتح رابط. الباس هتلاقي خانه مكتوب فيها حروف عشوائيه يو اي دي، ممكن تسيبها زي ما هي او تكتب فيها اسم مميز ليك مثلا نيو تاسك، ده هيبقى جزء من الرابط النهائي. فهنخش على اليو اي دي ده او الباس، هنكتب نيو تاسك بحيث ان فعلا الرابط اللي فوق ده صغر، فاحنا ممكن ناخده كده ونحطه هنا، بس هيطلع لي ايرور لان هو بوست مش. نسخ الرابط. الاختبار في نفس النافذه، بص تحت شويه فوق تحت التحديث هتلاقي ويب هوك يو ار ال اهو، الويب هوك يو ار ال، التست او البرودكشن. بص التست او البرودكشن في فرق، بس هنا كلمه تيست هنشيلها وهتبقى ده البرودكشن. تمام كده. هتلاقي تابع وزرار مكتوب عليه تيست، جنبه هتلاقي ده، دوس عليه كوبي. ملاحظه ده في كلمة تيست، ويب هوك تيست، ده معناه انه مش هيشتغل غير لما تكون N8N انت فاتح ال N8N وفاتح وضع الاستماع يدويا. وضع الاستماع يدويا دي اهم خطوة عشان تلقط شكل الداتا اللي جاية. في نفس النافذة المفتوحة بتاعت الويب هوك دور على زرار كبير غالبا تحت خالص او فوق مكتوب عليه listen for test event. listen for test event جام او execute node. هو احنا كده عملنا ال listen to test event واداني اللينك تاني. ممكن نروح هنا كده اهو ونقول له done. هتلاقي شاشة سوداء اتغيرت ويتن تيست ايفنت وقعد يحمل. تمام كده. ما تقلقش، الصفحة دي دلوقتي N8N عامل زي الرادار، فاتح بوابته ومستني اي خبطة تيجي على الباب عشان نسخن. دلوقتي دورك، سيب N8N مفتوح دلوقتي على وضع الويتنج، روح لبوست مان او الترمينال او كود نيكست جي اس، ابعت الريكوست اللي نسخته. اول ما تبعت هتلاقي شاشة N8N فجأة اتغيرت. بص هو كده عايز نبعت الريكوست ده اللينك، قول لي لانك انت حاليا مش مبرمج فمش عندك البوست مان، فاحنا هنشوف موقع. قول لي موقع اونلاين ابعت من عليه الريكوست اللي قلت عليه ويبقى مميز عشان نشوف. جميل جدا. فهيقول لي دلوقتي موقع اونلاين. انا ممكن اعمل تريكايه هنا حلوه في جوجل، كان في اللي هو بتكستند الشاشه، مش مهم. ده كده اللينك بتاع الويب هوك بتاعك وهو كده بيلسن اوتوماتيك. تمام جدا. تمام يا عم الحاج. افضل واشيك اداة اونلاين مميزة جدا اوبن سورس ومنافس قوي للبوست مان هي الاداة دي. هتعمل ايه؟ هتاخد كده كوبي وهتبحث عليها وهتروح عليها. تمام جدا. تمام. واجهتك سريعة، الاعدادات بجوار انليتد ريكوست هتلاقي كلمة جيت بالاخضر، دوس عليها وخليها بوست بالاصفر. يعني هو بيديك كمان، لو اخدت بالك ان جيميناي هنا انت ممكن تستخدم جوجل كروم او كلود اللي انت بتحبه، بس انا يعني بفضل جيميناي في العمليات الجميلة اللي زي كده. تمام. تمام. خلينا بقى نكمل. هو قال لك هتروح هنا هتخليها بوست ميثود. تمام. في الخانة اللي جنبها مكتوب ايه، امسحها واكتب التست يو ار ال بتاعك. هكتب كده التست يو ار ال بتاعي هنا كده اهو. تمام كده. تجهيز الداتا. تحت شريط العنوان هتلاقي تابات بارامترز وبادي وهيدر، ده كله انت بتجرب الريكوست بتاعك. فهخش على البادي وممكن application.json عشان اكتب له الجيسون بتاعي. تمام. اختار application.json، فعلا هو قال لي كده. والبروجكت اكشن يوزر نيم ايميل وهكذا. قال لك اعمل ايه، انسخه وحطه ده. اللحظه الحاسمه اول ما تدوس سند ارجع لتاب N8N وتاكد انك لسه كاتب الويتنج فور ايفنت اهو، ليسن فور تيست ايفنت. خلينا نفتحها تاني. ارجع ودوس اوكي. ارسال. هتجيلك رساله اوكي ورد بيقول لك ورك فلو جيت ستارت. تمام. ورك فلو جيت ستارت اهو. في الايفنت هتلاقي الشاشه اتغيرت وظهر الداتا بتاعها والايميل والدنيا دي كلها باللون الاخضر. صح جدا.
صح جدا. يوزر ايجنت جات لي البارامترز، جات لي الدنيا بتاعتي. ممتاز. خلاص احنا كده تيست. عاوز انقل من التيست للبرودكشن. مبروك، بما انك التيست نجح وشفت الداتا، انت كده قطعت كود كبير. عشان تنقل الورك فلو بتاعتك من برودكشن يعني يشتغل اوتوماتيك 24/7 من غير ما تكون فاتح المتصفح، محتاج تعمل 3 خطوات. ايه ال3 خطوات؟ هروح هنا كده اهو، تمام، دوس على زرار السيف ايقونة احفظ الورك فلو بتاعك. ممكن نقفل ده لان احنا فعلا ضفناه. هدوس له publish version name، وده الفيرجن. work flow publish you can make calls your production URL bot. تمام كده، فكك من كل الكلام ده كله. وهنا قال لك ان احنا publish فعلا. تمام كده. على يمين لو استخدم كنترول اس او كوماند اس هتلاحظ ان علامة النجمة اللي جنب الورك فلو اختفت. جميل. التفعيل ده مزرار فوق خالص على اليمين، هتلاقي التوجل مفتوح مكتوب جنبه باللون الاحمر او الرمادي inactive واكتف. اللي هو فين؟ اللي هو هنا اهو، يعني هو شغال كده. تمام، دوس عليه اكتف هينور اخضر ان احنا خلينا بابك. هات رابط البرودكشن. الرابط اللي استخدمناه المره اللي فاتت كان مؤقت، دلوقتي هناخد الرابط الدايم. ارجع دوس دبل كليك على الويب هوك عشان تفتح الاعدادات بتاعتك. انزل عند الويب هوك يو ار ال، هتلاقي برودكشن وتست، اختار البرودكشن. هدوس هنا كده اهو برودكشن يو ار ال، هاخد البرودكشن يو ار ال. تمام كده. ايه الفرق بين التست والبرودكشن؟ هنخش على الهاب سبوت بتاعنا والبودي وهنتست تاني في البرودكشن. البرودكشن فعلا قال لك ورك فلو ستارتد، الورك فلو ستارتد معايا. خلينا بقى ناخد ده كله كوبي. الورك فلو اشتغلت في البرودكشن. هيقول لك كده الورك فلو بتاعتك اشتغلت في البرودكشن. جميل جدا، عظيم جدا. كده الاي بي اي جاهز ومستني الاوامر. بما انك شغال نيكست جي اس والاب راوتر، هتكتب كود نظيف ومحمي وسكيور بيستخدم الكلاينت سايد ما يتسربش. اليك التطبيق العملي. هتعمل ايه؟ انفيتوت لوكال، هتضيف الرابط اللي نسخته في الايرومنت في الانفايرمنت فاريبل عشان تقدر تغيره براحتك. وبرودكشن واللوكال ان 8 ان ماي سوبر كي. ملحوظه، ضع ال ان 8 كين سيكريت عشان نحتاجه كمان شويه زياده الامان. انشاء الاكشن والكلام ده كله. احنا دلوقتي محتاجين بقى نعمل النكت جي اس بروجكت. هقول له نكست جي اس. هاجي هنا هنسخ الكوماند ده. طبعا بقى افضل بقى الاعدادات اللي انت بتحبها وبتستخدمها في نكست جي اس. انا هقول لك الاعدادات اللي انا بستخدمها عشان تطلع اسهل برودكشن واسرع برودكشن. هقول له هنا كده كوماند برومبت. الاعدادات اللي انا بستخدمها ايه؟ خليني اوريك يا كبير. خليني بس نفتح التيرمينال. انا هسميه ان 8 ان البروجكت. لا، كاستمايز سيتنج. انا ما بستخدمش تايب سكريبت في مشروع زي ده، مش مفضل انك تستخدم التايب سكريبت، تستخدم الاي اس لينت. الرياكت كومبايلر مش عايزه، عايز التيل ون سي اس اس عشان التنسيق، عايز السورس دايركتوري، والاب راوتر مهم جدا، والامبورت الياس مش عايزه. تمام كده. لحد ما هو يحمل انا هروح لانتجريفيتي كود. تمام، هقفل ده كده وهقول له كلوز فولدر وهعمل اوبن فولدر. هروح بقى المكان ما انا سطبت البروجكت عندي. طبعا مكان ما انت سطبته هتلاقيه. تمام كده. هنلاقي المفروض ان 8 ان اعمل له سيلكت فولدر. بس محتاج افهم حاجه، محتاج اسال على حاجه. هقول له ده ده اجيبه منين؟
محتاج اسأل على ده بس الاول. هو كده المفروض بيثبت مشروع النكست جي اس معاك، بس محتاجين نفهم ده هنجيبه منين. ده مش كود بيجيبه من داشبورد، ده باسورد انت اللي بتألفه، ده بنسميه شيرد سيكريت، سر مشترك. الفكرة انك تتفق النكست جي اس وصاحبك ان ات ان على كلمة سر معينة، عشان ان ات ان ما يردش على اي حد غريب يخبط على الباب. ازاي تعملها خطوة بخطوة عشان تأمن الورك فلو بتاعك؟ افتح نكست جي اس وافتح ملف ال env local واكتب اي كود معقد يجيب داتا في بالك، وممكن تستخدم التيرمينال عشان يطلع لك كود. فانا هفتح ال env local، هفتح كده وهعمل دوت env دوت local تمام كده. ويفضل ان انا هرجع اجيب منه الداتا اللي كان بعتها لي مره قبل كده. خلينا بس نصغر شويه، اللي هو ده تمام كده. تمام كده، خلينا بس نقفل ال AI هنا مش محتاجه. ماي سوبر سيكريت كي تمام كده، انا هخليه زي ما هو تمام كده، جميل جدا. عاوز اجيب الداتا او السيكريت بتاع السوبر بيز. فاهم؟ هو كده بيثبت معايا مشروع نيكست جي اس. ممكن يطول شويه بس معاك على حسب سرعه النت عندك، وانت عارف ان احنا عندنا النت في مصر ما شاء الله عليه يتحسد يعني. وهو بيثبت معاك البروجكت بتاعك. خلينا بس نشحن كارت كده عشان الفيديو يكمل معانا. تم شحن الكارت بنجاح. خلينا بس نكمل بقيه الدنيا. عشان تجيب البروجكت يو ار ال والاي بي اي كيز الانون والسيرفيس رول من سوبر بيس، امشي ورا الخطوات التاليه. افتح مشروعك في سوبر بيس، مشروع سوبر بيس اللي احنا عملناه تمام جدا. من القائمه الجانبيه الشريط اللي على الشمال خالص، انزل تحت ودوس على علامه الترس. بس احنا بس محتاجين نكمل الاعداد اللي هنا. اعداد القفل في ان 8 ان عشان يفهم الباسورد. افتح الويب هوك نود في النود جي اس تمام كده. الويب هوك نود خش عليه كده، والاوثنتيكيشن خليها هيدر اوف. هيظهر لك تحت اختار كرييت نيو كريدنشال. هتعمل فيه ايه بقى؟ هتفتح له نافذه جديده تماما، اكتب النيم اللي اتفقنا عليه اللي هو الاكس اي بي اي كي، الاسم اكس اي بي اي كي، والفاليو الكود الطويل اللي حطيته في الاي ام في. احنا ما حطيناش كود طويل، احنا حاطينها ماي سوبر سيكريت كي تمام كده. جميل يا عم زياد. هروح بقى للان 8 ان احط له الفاليو تمام كده، وهقول له سيفنج يا باشا. كده هو سيف معايا. بس هقفل ده كده. بابليش هحدث بس الفيرجن بتاعه تمام. هاجي بقى اشوف بقى السوبر بيز دي هجيبها ازاي. افتح مشروعك في السوبر بيز من القائمه الجانبيه الشريط اللي على الشمال خالص، انزل تحت خالص ودوس على علامه الترس اللي هي السيتنج تمام كده. من السيتنج اختار القائمه الجانبيه كلمه اي بي اي اهو، داتا اي بي اي. البروجكت يو ار ال معاك اهو. بروجكت يو ار ال ده الرابط الخاص بالاي بي اي بتاعك، ممكن انسخه واديهوله تمام كده. البروجكت اي بي اي كي هتلاقي مفتاحين، الكيز البابليك والانون. ده المفتاح العام اللي بنستخدمه في النكست فرونت اند، ده بيحترم قواعد الكتابه وهكذا. والسيكريت ده مهم جدا للان 8 ان، يبقى انا محتاج البابليك والسيكريت. طب هجيبهم منين؟ اي بي اي كيز اهو، بابليك اي بي اي كي، وهنزل تحت هقول له ده البابليك تمام. اتاكد بس التصوير شغال. وده السيكريت تمام كده. قال لك ازاي تربطهم جوه النود ال N8N دلوقتي وانت بتعمل سوبر بيز نود في ال N8N.
هاخد بس ال env وهقول له ضيفهم لي الاول في ال env بتاعي، وبعدها نروح ل n8n. وبس تركايه هنا هقول له المفاتيح دي هغيرها، فما تقلقش مش شاركها مع حد. جميل جدا. متأكد بس ان التصوير شغال. احنا كده 25 دقيقة حرفيا عدوا عليا هوا، انا مش حاسس بيهم. انا متسلي فعلا لان انا بتعامل في حاجة انا بحبها ومبسوط بيها بجد. المفروض ان هو هيضيفهم لي في ال N8N بتاعي في ال ENV. تمام، انت ماشي كده مؤقتا. افتح تمام. هو عمل كومنت برضو بانك لو هتدي البروجكت ده بعد كده البروجرامر يكون فاهم. تمام كده. اعداد NN دلوقتي N8N عشان نربط صح محتاجين نرجع لل N8N ومحتاجين نحط مفتاح المدير. افتح النود سوبر بيز، افتح السوبر بيز نود. هقول له هنا احنا اصلا محطناش غير الويب هوك. يعني انا عايز اقول له اللي احنا فعلا ما حطيناش غير الويب هوك بتاعك. يعني انا في الاول ما حطيتش غير الويب هوك الموجود. كده مشروع نيكست اتثبت. مش مهم بقى تيبل اديتور بس عشان نشوف التيبل. لو رحت الجدول التاسكس هتلاقي فيه الكونتنت. انت مركز جدا وصح معايا، ممتاز. احنا وقفنا عند الويب هوك اللي بيسمع ولسه ما ضفناش النود الجديد للسوبر بيز. يلا نكمل الويب فلو. اضافه السوبر بيز في لوحه ال N8N. دوس على علامه الزائد اللي ظهرت جنب النود اهي، علامه الزائد اللي جنب الويب هوك. تمام كده. هختار ايه؟ ابحث عن سوبر بيز. جميل. سوبر بيز اهو، اختارها. اعداد الاتصال دلوقتي، اعدادات الاتصال دلوقتي. طب احنا هقول له بقى هو مش بيقول لي ضيف داتا على طول لما بضيف سوبر بيز، بيقول لي اختار نوع الاكشن added row او كده. ماشي. انا كتبت انجليزي. هقول له هو مش بيقول لي ضيف الداتا على طول، هو بيقول لي نوع الاكشن اللي عاوزه مع سوبر. خلينا بقى نشوف هو هيقول لك ايه. بس انا اظن اتوقع هنكريت ارو عشان نضيف صف جديد في الجدول بتاعك. المفروض ان هو كده بيلود معاك الداتا بتاعتك، بيلود الدنيا بتاعتك. ايوه بالظبط. هو لازم يسألك الاول ناوي تعمل ايه قبل ما يفتح لك خانة الداتا الطريقة. هتختار كرييتور وقلت لك طبعا انا حاسس ان هو هيقول لك كرييت. تمام. في لوحة اعدادات النود اختار الريسورس، اختار الداتابيز. هوست طبعا احنا محتاجين، بس استنى كده. هو المفروض بيقول لك use custom schema. انا بص ممكن انسخ الكلام ده كله واقول له هو فتح لي موديل في الداتا دي. جميل جدا. خلينا بقى نشوف هو هيقول لك ايه، هيعمل معانا ايه.
تمام كده. انت فاتح الموديل بتاع current no existent، فاتح الفيل سين طبيعي لانها بنفس credential to contact. افتح القائمة والcredential، افتح القائمة الجانبية، اختار الكريدنشال اللي لسه عاملينها اللي في السيرفيس رول. لو مش ظاهر هو بس انا عايز افهم بس حاجة كده. هي ده اللي بيطلبوا في طبعا انت لو انت متمرس في الحاجه دي انت مش هتاخد وقت شبه ما انا اخد وقت ان انا بتعرف. وزي ما قلت لك انا هبني هنا كاني انا ما اعرفش اي حاجه فعلا. فنقطه الانتجريشن والاعدادات الاول مره دي بتبقى صعبه. املى الخانات التاليه، حط الهوست، تكتب القيمه اللي جبناها من الرابط بتاعك. انا توقعت كده برضو. تمام كده. والسيكريت هتفتح السيرفر رول مش اللون. السيرفيس رول اللي هو كنا هنا وكنا في ال API keys. هتكتب ايه مفتاح السيرفيس رول مش الانون بتاعك اللي هو اظن ده اللي هو السيكريت كي. المفتاح طويل وبيبدأ بإي واي. ده هجيبه منين؟ ده هجيبه منين؟ ده هجيبه منين؟ هنشوف بقى هيقول لك ايه بقى ولا هو عايز ايه. allow انا طبعا عايز allow كل حاجة. ممكن برضو نopen doc ونفهم الدنيا دي كده ايه. سوى بس create credential project setting API C API setting project copy URL project name reveal and copy project API key service rule. هو بس احنا عايزين خلينا مع الاي. ده موجود في نفس الصفحة اللي جبنا منها المفتاح الرابط المفتاح العام. هو يبقى مستخبي تحت شوية وتدوس عليه تظهر. افتح السوبر بيز، علامة السيتنج، اختار من القائمة الجانبية API ال API keys. تمام. اللي هو السيكريت كي. جميل جدا. يبقى انا كده حطيت السيكريت كي ودوست له سيف. كده هو سايب معايا السيكريت كي. كونكتد تيستد سكسسفولي. وهو كده كونكت في التيست كمان معايا. هاجي هنا سوبر بيز اكونت. جميل جدا. خلاص ربط. ايه الخطوة اللي بعد كده يا كبير؟ اختار الجدول. تأكد من الاورينتيشن معمولة كريت. الاورينتيشن بتاعتك معمولة كريت. ماشي. كريت التاسكس بتاعك فعلا ظهر لي. هختار الجدول. لو ما ظهرش ماشي. صب الداتا. دلوقتي عايزين نقول لان ايه. خد الكلام اللي جاي من نيكست جي اس وحطه في عمود الكونتنت. انزل تحت عند الفيلد تو سند. فيلد تو سند وادد فيلد نيم. ده اسم العمود اللي في الكونتنت. تمام كده. صح. حلو جدا. انا ممكن اختار الكونتنت. في الخانة الفاليو اضغط على الترس القائمة الجانبية واختار اكسبريشن. اهو اكسبريشن. هتفتح لك شجرة على الشمال. الويب هوك. انا ممكن اقول له الويب هوك اكسبريشن. اهو هو فتح الويب هوك اوتوماتيك.
هختار منه الاوت، او هختار منه على طول الاوتبوت. فين هو هنا الاوتبوت؟ هي اهو الويب هوك برمز ويب هوك يو ار ال البادي. هتلاقي افتح الجيسون، هتلاقي كلمة الحالة اللي بعتناها مثلا بروجكت، او مثلا جيسون بروجكت. هشد البروجكت هنا كده اهو جيسون بادي بروجكت. تمام كده. تمام، احنا كده عملنا الكونتنت. كمل بقية الأعمدة اللي في سوبا بيز، واختار منها ايه في الويب هوك اللي بنبعته. كده هو المفروض هيكمل معايا بقية الداتا، وهنشوف هنختار منها ايه في الويب هوك اللي احنا بنبعته. ساكن بس نشوف عشان الصورة نرمت. هنعمل الصورة بيز المعلومات اللي جبناها. الكونتنت اكتب بروجكت، النيم اسحب البروجكت والاكشن من الويب هوك. يعني الكونتنت هسحب النيم ومعايا كمان الاكشن هنا، يبقى هحط هنا الاكشن كمان. جميل جدا. كده عملها. نيو تاسك بروجكت بيسمح لك تكتب نص عادي وتدمج المتغيرات في بعض. ممكن احنا نعمل هنا زي ما هو قال اللي هو العلامة دي، ناجس كرييت ريبو. الله ينور عليك. عمود الستاتس، عمود الستاتس هنختار عمود الستاتس بتاعتك، اكتبها بايدك بندنج عشان اي مهمة جديدة تدخل وهي قيد الانتظار، لان احنا عملناها اصلا هناك بندنج. تمام. عمود الايميل اختياري لو ضفته في الجدول، احنا ضفناش الايميل في الجدول. تمام. تمام. execution step. لو رحنا كده للتيبل editor اخترنا التاسكس، تلاقي انه فعلا اتضاف معايا. الله ينور عليك يا كبير. كده الدنيا شغالة بشكل صحيح. خليني اتأكد برضه التسجيل، لان حوار التسجيل ده ساعات بصور كتير وبيقف بقى، فاحنا موسوس انا شوية في الموضوع ده، لان بصور الفيديو وان شوت. كده احنا يعتبر انا حاسس ان احنا بدأنا نخلص، لان انا مفهمش ممكن اعمل ايه بالاوتوميشن ده اصلا. اتفقنا. كريت اد محادثة صغيرة. كنت طالع من ان المابنج بتاعة الحقل دي ممكن يكون فيها حاجة بسيطة يعني. اضافة الابديت رو، اضافة خطوة. اضافة ايه الخطوة الجاية دلوقتي؟ احنا عملنا تذكرة تيكت حالتها بندنج. السيناريو الطبيعي للاوتوميشن هو استلام الطلب ضن، تسجيله في الداتابيز، المعالجة بروسيسور مثلا الاي اي يكتب كود او عملية حسابية، تحديث الحالة الابديت، نرجع للداتابيز نقول لها خلصنا وحطينا النتيجة. يلا نعمل خطوة رقم 4، اضافة خطوة في N8N. تمام كده. احنا كده هنقفل ده، هنضيف خطوة في N8N سوبر بيز برضو. سوبر بيز قال لك اختار من هنا سوبر بيز.
هو هنا ابديت، فاحنا ممكن نختار على طول ابديت الرو، سوبر بيز اكونت رو ابديت سيلكت نيم تاسكس. تمام كده. اوبريشن كريديشن لور ابديت تيبل تاسك. عشان يحدد نفس الحدث اللي لسه مخلوق لازم نبعت له الاي دي في خانه الرو اي دي والفلتر. افتح الاكسبريشن، المره دي هناخد الاي دي من الخطوه اللي قبلها، فانا هدوس له نيم اي دي. لا هو انا مش فاهم بصراحه النقطه دي كده، ما فهمتهاش. افتح تحديث الصف ذا ماتش في خانه، افتح الاكسبريشن select a condition fill the send الاي دي وهختاره من هنا expression وهختاره الاي دي من الخطوه اللي قبلها. جميل جدا. تمام كده. اسحب حقل الاي دي من نتيجه لظرف الخطوه السابقه. تحديث الحاله، ضيف حاله الستيتد وخليه completed automatic added field. الستاتس خليه completed. تمام كده. تمام كده. اختيار يضيف الاي اكتب فيه تمت العمليه بنجاح الاي اي ريسبونس، واكتب فيه تم من N8N. ماشي جميل جدا. كتابة يدوية للتجربة added field ال AI respond. تمت العملية، أقول له executed step. هو طلع لي error problem in node updater row. بيقول لي فيه غلط في ال N8N في الابديتر رو. ممكن ناخد بقى هنا السندس ونشوف الدنيا. لو عملنا ريفريش هل الداتا اتغيرت؟ لا ما اتغيرتش. نشوف بقى ايه السبب. المشكلة هنا بسيطة جدا وتقع فيها أغلب الناس في بداية إنك وضعت الأي دي في خانة البيانات اللي هتتغير، يبقى المفروض تحطه في خانة الأبديت كي. بيقولك إن أنا مش عارف أمسك أنهي صف عشان أعدله، أنت هتديني أي دي كأنه قيمة جديدة مش كعنوان. حدد المفتاح، حدد المفتاح أبديت كي. أهم خطوة اكتب فيها اسم العمود اللي هتدور بيه. بمجرد ما تكتب تحت أو جنبها الخاص بالفاليو اسحب الجيسون أي دي. طب ما أنا كده عملت الجيسون أي دي فعلا. طيب ما ده اللي أنا عملته بالفعل، يعني ده فعلا اللي أنا عملته. ايه بقى السبب المشكلة؟ هنشوف دلوقتي. احنا ممكن برضو نسأل ال AI بتاع N8N. looking Arson N8N community. انا فاهم اللخبطة فين. الجدع احيانا خدعنا شوية في المسميات. المشكلة في القيمة اللي انت حاططها. المشكلة انت حاطط الاي في البيانات الفيلد تو سيلد، المفروض تحلته في السيلد كونديشن. يبقى انا هنا في select condition هختار الاي دي وايكوال selected value الاي دي بتاعك. execute step. جامد جدا. لو رحت هنا كده بقى ال N8N جامد يا باشا. ما هنحتاج بقى سيبك بقى من ال N8N دلوقتي. ممكن بقى نعمل حاجة حلوة جدا. اقول له دلوقتي بس ال AI يخلص هنا اعمل لي صفحات انشاء حساب وتسجيل دخول واربطها بسوبر بيز واعمل داش بورد. كل ده تيلويند CSS
طبعا احنا اخترناها من الاول التيلون سي اس اس، خليه بقى هو هيكريت الدنيا بتاعته. تمام. انا ممكن بقى اسال هنا الذكاء الاصطناعي، انا كده ممكن اعمل ايه بالاوتوميشن ده؟ فعلا ساعدك في انشاء خلينا بس نختار كلود اوبيوس ده عشان اشيك واحلى. ممكن نعمل كده ونقول له يلا يا باشا خلص التوكن براحتك. ده عشان انت حرفيا بنيت عصب الباك بون لاي نظام ساس حديث الهيكله. اللي معاك دلوقتي ان 8 ان هو ماسوره فاضيه وانت تقدر تمشيها في اي سائل انت عاوزه. انك بتبني ناجز ومهتم بالكورسز، لا فكك من ناجز والكورسات. قول لي ممكن تفيدني ازاي في الكورسات بتاعتي مثلا. allow this conversation، خليه بس يشوف مفاتيح النكست بابليك سوبرفيز يو ار ال والنكست بابليك انون كي ويشوف الدنيا ويشوف هو هيبني ايه. انا ما بحبش الفيجوال ستوديو كود يبقى ملموم كده بصراحه. يا سلام ده انا عاجبك بانك بتعمل نكست ماستري كورس، فال N8N ممكن تحول مجرد اداه لاهم موظف عندك في التيم ومش بياخد مرتب. انت كانستراكتور وقتك بفلوس، وال N8N هيشيل عنك التشغيل عشان تركز في الشرح. تمام. لايكا 3 سيناريو عمليه جدا. الكود ريفيو الالي ميزه قويه جدا للطلاب، بانك تشرح كود الطلاب هيطبقوا وراك. تخيل الطالب بعت الكود بتاعك والسيستم رد عليه بتصحيح فوري. السيناريو الطالب يخلص الدروس ويبعت لينك للجيت هاب ريبو بتاعه في فورم للداشبورد. دور ال N8N يستلم اللينك، يستخدم ال HTTP request node عشان يجيب ملف معين من الجيت هاب مثلا page.tsx، يبعت له الاوبن اي اي نود ويخليه يراجع الكود وتطلب منه السيرفر اكشن، يبعت له ايميل للطالب ويخزن توبا بيز بالنتيجه. عايش يا بطل، انت بس نسيت تضيف يوز كلاود. نظام الاونبوردنج السحري. السيناريو عمليه شراء تمت بدور النت ان يا ويلكم ايميل. جميل. بص انا عامل في مشروع النكست بتاعي مع السوبر بيز بتاعنا اصلا ريجستر وداش بورد، عاوز اعمل فيها زرار ينشئ شهادة اوتوماتيك لبيانات الطالب اللي مسجل دخول. قول لي ازاي نعمل الورك فلو ده في N8N قبل الكود البرمجي. الفيديو حرفيا داخل منها على ساعة بس انا مستمتع صراحة. npm install هيقول لك فيه غلط عشان هو مش استخدم السي ام دي. ايوه الله ينور عليك، كده هيثبت الانستول بتاعه. شوفنا جوه السورس ولسه ما عملش اي حاجه، بس هنشوف دلوقتي. ده سيناريو كلاسيك يوز ويضيف قيمه كبيره بتاعك عشان تعمل نظام اصدار الشهادات الاحترافي من غير ما تدفع اشتراك لخدمات خارجيه زي الاي بي اي تمبلت. وهنلاقيها نستخدم ادوات مجانيه متاحه. جوجل سلايد لتصميم الشهاده، وان 8 ان هو المايسترو اللي هيملاها ويحولها بي دي اف. لايك الخطه السريعه. التجهيز الاول، قبل ما تفتح N8N صمم الشهاده افتح جوجل سلايد وصمم الشهاده. ماشي جوجل سلايدز. هصمم الشهادة يعني بس نشوف هو بيشتغل. اه بالفعل شغال، مش موضوعنا دلوقتي. بلانك سلايد، انا بس هعمل شهادة بسيطة. هنعمل ايه؟ متغيرات المكان اللي عايز الطالب يظهر فيه content student name. ماشي، هنا اكتب student name وفي التاريخ اكتب الديت. تمام كده.
ممكن اخليه اعمل له هنا الشير بتاعه anyone with link done. تمام كده. خد اللينك وانا عملته public، اي حد يشوفه قول لي الخطوة اللي في N8N هعمل فيها ايه. حرفيا ما كنتش عايز الموضوع يطول مننا، بس هو شكله هيطول، بس الموضوع ممتع بصراحة. مش هو بقى بيعمل ايه؟ خليه بقى يبرمج الديزاين ويبرمج الكلام ده كله، انا مش عايزه منه حاجة دلوقتي. ده الرابط الشغال ونلف جهاز، اهم حاجة تطلع منها الفيلد اي دي والفيلد اي دي اللي هو كده. لكن الخطوتين اللي هتعملهم دلوقتي في ان 8 ان انا جدعان، انا بايظ بعد اول 50 دقيقة تصوير، انا بايظ حرفيا. الخطوة الاولى نسخ القالب. احنا مش هنعدل الملف الاصلي ده، احنا هنعمل منه نسخة جديدة لكل طالب. دي في النود جديدة، تعالى هنا. طيب احنا عاملين النودز بتاعتنا بسوبة بيز، قول لي الترتيب الصحيح للحاجات. عملناها عشان الويب هوك والسوبة بيز. قال لك الآن انت بقى، انت الدنيا كلها ماشية معاك فعلا، دي حاجة في حد ذاتها حلوة يعني. سؤال في الصين، ترتيب وسير احترافية السيستم. احنا مش عايزين نستنى لما الشهادة تخلص عشان نسجل الداتا في الجوجل نوز. الويب هوك بيستلم الكورس نيم والستودنت نيم. في الكرييتيف فلو، تمام. اقطع السلك بين السوبر بيز والسوبر كريس، وضع مسافة، وسع المسافة بين السوبر بيز كرييت والسوبر بيز ابديت. انا ممكن هقطع المسافة. احشر الجوجل نود، الويب هوك كرييت سوبر بيز جوجل درايف جوجل سلايد. دول اديني خطوات عملهم. هو بقى كده هنا ايه؟ عايز يرن الديف، انا هاكسبت كل حاجة وهقول له عشان بس نشوف npm run div، برضو نفس الغلط اللي هو كان بيعمله. npm run div. تمام. محتاج افتح اللوكال هوست ده اشوف الدنيا، شوف هو عمل ايه المعلم. هو بيكمبايل كده تحت، هيقرفك شوية. لوحة التحكم، تسجيل دخول انشاء حساب، جميل. يلا بينا ننفذ القلب بتاعك. اعداد النود جوجل درايف. الهدف دوس على النود وابحث على هنا على جوجل درايف. احنا خلينا نختار اي حاجة. فايل اكشن، create a new credential، sign in with Google. select all، sign in successfully. تمام. resource، file folder،
first operation copy والفايل اي دي اختار من القائمة الجانبية باي اي دي، اختار من القائمة الجانبية الاي دي بتاعك ده. نشوف الفيديو حرفيا ما بيخلص. حاجة حلوة. فايل نيم اسم الملف عشان يبقى الملف بكل اسم طالب. ندوس على الترس واختار execution واختار جيسون دوت content. جامد. تمام كده. دي الكوبي خليها اكتف او ترو عشان ينسخ تصميم الصورة اهو. كوبي in the same folder. جامد. تمام كده. دوس على الاكسكيوت ستيب. تمام. ده الاي دي بتاع النسخة اللي لسه مخلوقة حالا. خليه بس نحفظه. الهدف منه نغير. قالك هنا عندنا عادة الكتابة. دوس على هنا واختار جوجل سلايدز. سجل برضو. الريسورس بريزنتيشن والاوبريشن ريبليس تكست. قالك من هنا اوعى تدوس على الطالب الاصلي، اختار الاي دي من هنا. تكست ريبليس. استخدم الحاجات اللي انت مختارها بالظبط. احنا ممكن نروح لجوجل سلايدز من هنا لان انا نسيت. الستودنت نيم سيرش فور شوف المشكلة فين بس دلوقتي. خلينا لحد ما يحل. احنا نعمل انشاء حساب جديد سوا بيز. ادخل الاسم كامل زياد الشلبي. البريد الالكتروني زياد شلبي. كلمة المرور اقول له 90 في حساب. روح لبريدك الالكتروني عشان تفعل الحساب. روح للجيميل. هنلاقيه طبعا في السبام سوبر بيز اوس. كونفيرم ايميل لينك. جامد كده. اداني لوحة التحكم. جامد وبالداتا بتاعتي. جميل اوي يا عم الحاج.
انت ماشي صح جدا. الخانات دي المتغيرات الناس. سيرش فور اكتبها دي فيكسد مش ماشي. replace with replace with هنا لازم نقول ان شيل الكلمة اللي فوق وحط مكانها الاسم الجاي. replace with دوس على السيرش ودوس اكسبنيشن تفتح لك شجرة البيانات يمين. روح على الويب هوك او السوبر بيس كرييت والجيسون اضبط. دور على الحاجة اللي فيه student name او content زي ما عملناها قبل كده. احنا ممكن ناخد من هنا كده الكونتنت تمام كده. ماتش كيس خليها اكتف اوترو تمام كده. نكست ستيب جامد. هل لو رجعنا بقى جوجل سلايد هتبقى في حاجه اتغيرت؟ جامد يا باشا اتغيرت جامد جامد جدا. المفروض بقى انا عايز اسحب النود ده هنا كده وفي الاخر يابديت رو في الاخر ربطتها بالابديت بتاع سوبر بيز صح كده. مش كده بقى اديني برومبت لكورسور يعمل لي صفحة الداش بورد يعمل فيها الاوتوميشن ده ويديله لينك الملف بتاعه على جوجل سلايد كبير ويعمل اسمه من الكونتنت من الداتا اللي عامل بيها بوث. محتاجين بقى نبابلتش ده كده كله يا باشا شغال جامد جدا. احنا بقى عايزين نغير لوحة التحكم ده لما يدوس على زرار انشاء يعمل له انشاء صح كده يا عم الحاج. بس هنقول له بقى في كلود هنا اشتغل على اللي انا اديتهولك. تعالى بقى نشوف الداشبورد بتاعتنا ايه اللي هيحصل فيها. بص انا هخليه بقى ينفذ الكود ده عشان الفيديو ما يطولش مننا وهرجع لك قبل وهو بقى بيكريت. عايز ادردش معاك في حاجه ان انا هنا عملت نظام اوتوميشن كامل وانا حرفيا والله ما جربتش ان ولا مره في حياتي وما عملتش عليها ولا ورك فلو في حياتي. انا بس بتعامل مثلا مع لارافيل رياكت نيكست جي اس الكلام ده كله واتعمدت هنا ان انا ما اكتبش اي كود بايدي اوريك انت كفايب كود او تشتغل ازاي الوضع معاك هيبقى سهل ازاي والوضع هيبقى حلو ازاي. فانا بس اتعمدت ان انا اوريك هنا عشان تشوف ان فعلا اي حد ممكن يقدر يعمل اي حاجه بالاي اي وتقدر تعمل اوتوميشنز كتير وتبيعها. طب ايه افكار انا ممكن اعملها هنا؟ انا ممكن نعمل في سوبر بيز او اعمل لي نظام نقط كل مستخدم ليه نقط وكل نقط او كل نقطه يروح عليها يعمل اوتوميشن تروح تعمل حاجه معينه وهكذا. وتعمل بقى داشبورد كامله فيها كذا اوتوميشن انك خلاص انت بتفهم الاوتوميشن ممكن يتعمل ازاي. ممكن تعمل كذا اوتوميشن فاهم. هو المفروض عمل اكشن
فتعالى بقى نسيبه يكمل وهجيلك تاني. جامد بقى. تعالى نشوف بقى هو عمل ايه. لو رحنا على الشهادات هنا كده، انشاء شهادة، ادخل معرفك التقديمي من جوجل سلايد لإدخال شهادتك مثل. فاحنا عايزين بقى المعرف. طبعا انت ممكن تخليها اوتوماتيك، يعني انا مش هتعب نفسي بقى ان انا المعرف هنا موجود اوتوماتيك وانا هحطه الكلام ده كله. لا، احنا بس بنفهم بس الورك فلو، وانت بقى تقدر تيديت عليه براحتك. تمام كده. هقول له انشاء الشهادة، تم ارسال الشهادة لبريدك الالكتروني بنجاح. فهتلاقي بقى ان هو فعلا لو رجعنا كده هتلاقي ان الورك فلو فعلا اشتغل وعمل لك الستودنت نيم بالاسم بتاعك او الدنيا بتاعتك كلها. ففعلا احنا عملنا اوتوميشن سهل وبسيط وقوي كمان، وتقدر تستخدمه في حاجات كتير قوي. الموضوع سهل جدا. الموضوع فعلا انا متفاجئ من سهولته كفايب كودينج كالدنيا دي كلها. هسيب لك الكود بتاع نيكست جي اس ده في جيت هاب، ريبو جيت هاب، والورك فلو والحاجات دي كلها. عايزك تعيش وتتعايش وتوريني وتبسطني وتفرجني معاك.